لك le mal de كره ال football algérien، le mal de football algérien c'est مدوار et c'est دبيشي، c'est le mal معروفه، c'est le mal منذ مجيء مدوار الا كره القدم في تدهور ملحوظ، تدهور ملحوظ الكره الجزائريه، لانه يشوف غير مصلحة نتاعه.